راه باش كنجيبوا واحد بنت الناس من دارها لداري، هذيك بنت الناس راه كدير كلشي. هو انا باها، انا امها، انا خوها، انا ظهرها، انا سندها، انا زمانها، انا اللي غنبقى اللي غنكبر ليها ولادها، انا اللي غنكون قدوة لولادها، انا اللي غنكمل انا وياها الطريق حتى كانت تدفنها او تدفني. هادشي البنات اللي كيتزوجوا وكيديروا في رجالاتهم. ولكن باش تجيب انت بنت الناس وعاد تبغي تعيش الحياة وتتخليها ما كتديهاش فيها وديك الشيء، راه حرام بينك وبين الله. يعني ما كتبغاش بحال هكا وغدا وبعدو تمشي دير شي حاجة تقول هي الغلطة، ولكن راه انت اللي غلط في هذه القضية. سمعوا هاد السيدة شنو قالت. قالت لي اختي هند انا مجوجه هادي شحال هادي وعندي وليدات مع راجلي، وراجلي كنبغيه وما كنفكرش وليداتي ربيهم ليا شي راجل من غير باهم، من با وجبد، من خوتي وجبد، ما نبغيش يربيو ليا ولادي، لان ولادي اللي غيصبر لهم هو باهم ودارهم. لان كنشوف بزاف ديال الناس ما صابرينش لولاد الناس، عاد انا نشد ولادي ونديهم لشي حد اخر. قالت لي اختي هند راجلي الايامات الاولى كان معايا مزيان، فين ما كان كيدخل كيجيب في يدي الحاجات، كيجيب في يدي اقل من شي مثلا هي شوكولاتة كيجيب ليا، كيجيب يلقى شي حاجة يشريها ليا. قالت لي غير كيضحك، اللي كندير كيعجبو، الماكلة اللي كنحطها كيقول لي الله يعطيك الصحة، عمرو ما داهاش زعما دائما دايها فيا. ال week-end نخرجوا الدراري هو كيولي يقول لي يلاه فين غنمشيو فين غنديو، فين يلاه في العشية نخرجوا الدراري يحيدوا stress ديال المدرسة، يحيدوا كذا يحيدوا كذا. قالت لي كنا عايشين اختي هند عائلة زوينة وكيتحسد علينا. قالت لي اختي هند مؤخرا قالت لي الراجل تبدل، هزيتي راجل وحطيتي راجل. قالت لي ولا كيجي من الخدمة صافي يدخل يدوش، ولا بعض المرات ما كيدوش كاع كيشد تليفونه. قالت لي ويبقى كاخ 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 بالضحك. قالت لي غا بوحدو، قالت لي مع نجي نجلس حداه يطفي التليفون، يقول لي ما عندك شغل ما ديري، نوضي ديري شي حاجة، نوضي طيبي لي اتي. قالت لي بالعاني كينوضني من حداه. قالت لي عاوتاني، قالت لي نشد الراجل عاوتاني لقاه في التليفون. قالت لي الطواليت كيدخل معاه التليفون اختي هند، بيت النعاس قالت لي الوقيته ديال النعاس قالت لي شاد التليفون انا ناعسه وهو جالس كيضحك وجالس كيكتب، مع من كيكتب ما نعرف. قالت لي اختي هند ما نكذبش عليك دخلني الشك في راجلي، لان راجلي كياكل وعينيه في التليفون، راجلي ما بقاش كيتفرج، راجلي ما بقاش من النوع ديال الماتشات يمشي للماتش ولا 24 ساعة تليفون. قالت لي وما بقاش كيجيب لنا حتى داك الشيء اللي مولف كيجيب لينا وداك الخروج. قالت لي ولينا كنقول ليه نخرجوا مثلا نشموا الهوا شوية، نديو غير الدراري يلعبوا هذه. قالت لي والو، كيقول لي واه مناقصه، سيري انت وياهم، هي باش هو يجلس وشد التليفون. قالت لي اختي هند دخلني الشك، مشيت قلبت ليه تليفونه. قالت لي ما نقولكش اختي هند اش لقيت، ما نقولكش اش لقيت. قالت لي الى ميساجات، قالت له كلهم مع البنات. قالت لي ميساجات ها اللي مصيفطه ليه نكتة، ها اللي كيقول لها وريني راسك، ها اللي مصيفط لها الفلوس كاع، ها اللي شاري ليها ومصيفط ليها الحوايج، ها اللي كيقول لها دوزي البلاصة الفلانية غتلقايني، ها اللي قالت لي راه تليفونو كيطيح بالطيوح. قالت لي اختي هند انا مني شديت التليفون الى واتساب عامر، الى ال social media من جميعها قالت لي عامر. قالت لي اللي يهضر مع هادي ما يهضرش مع هادي، واللي ما يهضرش مع هادي يهضر مع هادي. قالت لي وهي غادي، قالت لي مشكلين ومنوعين. قالت لي والاكثريه ملي كيبدا معاهم في الهضرة كيقول لهم صيفط لي تصويرتك نشوفك. قالت لي حتى تيشوف الشكل كي داير. قالت لي وحط فيا اللي ما يتحطش اختي هند، انا ما نفهمش مع المراة، والمراة عندي معقدة، والمراة دايرة هي المشاكل، والمراة ما باغاش زعما تهدى، وانا يا عييت، وانا كنفكر في الزواج، وانا ما نلقاش حسن منك. قالت لي هاد الهضرة قالت لي دايرة على هادوك البنات كاملين اللي عنده في التليفون. وانا حقا قالت لي ما كيقولش لهم هو الاصل ديالو منين، وانا ما عندي لا امي لا با. قالت لي هو مو باقا في الحياة، با اللي الله يرحمه قتلت امو. قالت لي يا اختي هند كيشكي عليهم وتيقول لهم باني انا خايبة، وباني انا نكديه، وباني انا كندير المشاكل، وباني انايا ما بقاتش معايا العيشة، وباني انا ما كنعرفش الرومانسية راه السيدة شحال قالت. قالت لي اختي هند ما عرفتش هند ملي بغيت نقول ليه. قالت لي قص كنفكر كنقول نقولها له ما نقولهالوش، نقولها له غيشد التليفون وغينوض المشاكل ويقول لي علاش قلبتي تليفوني، ما نقولهاش له غتبقى حلقة في قلبي ويبقى شاد الطريق ديالو. قالت لي اختي هند اشنو غندير، واش نصارحو باش كيدير؟ قالت لي هي البارح مثلا قالت لي قلت ليه فرت لا بغيت نخرج. قالت لي انا غير عكس. قالت لي ما انا ما فيا ما نخرج. قالت لي قلت له بغيت نخرج، قال لها ما فيا ما نخرج. قالت لي بغيت نخرج. قالت لي ملي انا نكديه وكيقول للناس نكديه وفيا غير المشاكل وفيا غير الصداع وما كنعرف نطيب. قالت لي واختي هند هو داير كي الفيل. قالت لي هو غلط داير كي الفيل، كل ساعة نطيب ليه بالشهاوي وندير ليه ونفعل ليه. قالت لي نكر داكشي كامل. قالت لي هذا اللي ما يشكرنيش واللي يعايرني في ظهري واللي يقول. قالت لي دابا الناس واخا ما كيعرفونيش، قالت لي وتكون دابا شي وحده كتعرفو ولا شي حاجه، قالت لي شنو ندير؟ قالت لي راه هي طاح عليها فكرة بان حتى هي دير شي نمره ولا شي حاجه، شي حساب ولا وهمي ولا شي حاجه، وتدخل ليه وتقول له. وهذا الشيء بالحسابات الوهميه. قالت لي راه ما نقولكش شحال من حساب عنده. قالت لي كيفاش عرف ديك الحسابات وكيفاش تحلوا ليه ديك الحسابات وشكون يحل ليه ديك الحسابات؟ قالت لي الله اعلم. قالت لي تبا اختي هند فكرت واش نصارحوا بالحقيقه، واش مشيت انا ندير بحالو نمره جديدة وندير حساب وهمي ونبقى ندخل عنده حتى انا نقول ليه راجلي دار ليا وراجلي فعل ليا وراجلي ترك ليا، واش انا نحارب الحرب اللي كيحاربني بها، واش انا نمشي نهضر مع الرجال واحد اخر مادام راجلي ما دايهاش فيا، اشنو غندير اختي هند مع الدراري؟ قلت له واش ما كيعطيكش مصروف؟ قالت لي لا، مصروف كيعطيه. قالت لي ما نكذبش على الله، مصروف كيعطيه. قالت لي دارو ما مخصوصة من حتى شي حاجه، ولكن راه انا عندي حق عليه. وهي في الصراحة حتى المراة عندها حق عليه. اختي هند اشنو غندير؟ واش نخليه على غيوانه؟ والسيد عاد جاتو المراهقه، واش هذه مراهقة متاخره؟ واش شنو اختي هند؟ تا كنا كنتفرجوا في تا الافلام المغربيه، قالت لي اختي هند مابقاوش عاجبينه. قالت لي ما بقاش كاع كيبغيهم كاع. قالت لي كيتفرج غير في الافلام اللي ماشي من بلادنا كاع. اشنو غندير اختي؟ انا خايفة على ولادي. السيدة خايفة على ولادها، السيدة ما باغاش شي حد يربي لها ولادها، السيدة باغا تربي ولادها. قالت لي لا سكت الراجل غيطيح على شي وحده ولا طيح عليه شي وحده ويطير ليا الراجل من يديا. شنو غندير؟ عتقوا السيده، قولوا لها اشنو غدير، واش تصبر، واش دير حساب وهمي حتى هي تدخل عنده تقول ليه راجلي دار، واش دير رقم جديد حتى هي وتقول ليه، واش تمشي لراجل واحد اخر، واش اشنو بان لك انت الا كانت اختك او مرتك في هاد المشكل، اشنو تبغي تنصحها؟ كنقول لكم الرجال تهلاو في عيالاتكم، راه ماشي كلشي دائما كاين شي وحدين تيقولوا المراة الخايبه، راه ما كايناش شي عافية اللي كتشعل بوحدها، راه ما كايناش، راه دائما نتوما المشكلة منكم بجوج. راه حتى هاد السيدة ملي جات قالت لي بان راجلي وراجلي راجلي، انا غناخذ من جهة وحده. هي قالت لي انا غنقول لكم، نتوما غتجاوبوها على الهضرة اللي قالت هي، وانا جاوبتها على الهضرة اللي قالت هي. اما باش انا نعرف الراجل واش صح ولا غلط، هذاك انا ما عندي ما ندير ليه. لا جاني وقال لي يا اختي هند شنو غنقول ليه؟ غنعطي الراجل شنو قال والمراة شنو قالت. مادام غير واحد اللي كيجي عندي وواحد اللي كيشكي عليا، رانا كنعطي المشكلة ديال واحد، ما نقدرش انا نمشي نقلب على الثاني، الفرد الثاني في لا مدينة ولا بلاد ولا ما عرفت اشنو. يعني تهلاو في عيالاتكم، ما تهملوش عيالاتكم. المراة حتى هي خاصها الحنان، المراة حتى هي عندها هرمونات. العيالات خاصنا اللي يديها فينا، ديها فيا خويا، ديها فيا، ديها في مرتك، شري ليها، خرجها، ما عندكش تقاتل عليها. وتانتي كذلك لا عندك شي راجل ديريه تاج فوق راسك، لان راجلك هو تاجك في هاد الدنيا هذه.